السلام عليكم. تداعيات سد النهضة على مصر والسودان. رئيس الوزراء المصري مدبولي طلع بيقول مصر متحفظة على الإدارة الأحادية لسد النهضة من أثيوبيا. رئيس الوزراء اللي بيطلع كل تصريحاته وكل بياناته كلها نشدد وندين. مش عارف بصراحة الراجل ده يعني إيه وظيفته في الحياة كرئيس وزراء مصر. عمري في حياتي ما شفته خد قرار أو خد موقف حتى يحسب له في اي ملف من الملفات، غير التصريحات اللي بتطلع وبتكون كل تصريحاته غير واقعية، لا تمس بالواقع بالشيء. اثيوبيا خالفت القانون الدولي يا جماعة وتضرب عرض الحائط. خلوني ناخد الموقف بتاع اثيوبيا او سد النهضة ده من زاوية تانية خالص محدش واخد باله منها يا جماعة، اللي هي ايه؟ ان نتنياهو مشروع سد النهضة ده او سد الخراب ده هو محمول اساسا مش للتنمية زي ما بيقولوا الأثيوبيا والكلام الفاضي ده معمول وسيلة ضغط على مصر من قبل اليهود والصهاينة وأمريكا، بدليل اللي ترامب نفسه من شهر طلع قال أمريكا اللي موت السد عن طرق غير مباشرة. ودلوقتي الدلدول اللي اسمه أبي أحمد بتاع أثيوبيا ده اللي بيحركه هو النتن نتنياهو. عشان تبقوا فاهمين ده وسيلة ضغط، ده معمول وسيلة ضغط مباشرة على مصر. فالنهارده حماس وافقت على مخطط ترامب او خطة ترامب، حطت الصهاينة واسرائيل في موقف حرج. الكرة دلوقتي في ملعب مين؟ في ملعب نتنياهو وترامب. دور سد النهضة ايه؟ اللي هو كان وسيلة ضغط على مصر ان هي توافق بالتهجير. ليه يا جماعة؟ لان محدش واخد باله ان دلوقتي اثيوبيا او بلاش اثيوبيا، ان زي ما قلنا ده دلدول لاسرائيل. اسرائيل عايزة توصل لك رسالة غير مباشرة أو مباشرة، اللي المحبس دلوقتي في ده هي أو في إيد الدلدول اللي هو اسمه أبو أحمد. زي ما بيقفل المية ممكن يفتح المية، زي ما غرق السودان ممكن يغرقك. تمام، احنا الحمد لله رب العالمين احنا عندنا السد العالي وكل حاجة، بس مش دي هي المشكلة. المشكلة اللي هو عايز يوصلك اللي دي وسيلة ضغط عليك واضحة جدا للجميع. المفروض الإدارة المصرية فاهمة الكلام ده. ما تطلعش رئيس وزراء تقول لك ندين ومصر متحفظة ومصر الكلام ده يا جماعة ما بيأكلش عيش مع الناس دي. الراجل ده انا عايزه ياخد موقف. طب انت ليه سيبت سد النهضة اصلا من الاول اللي هو يتبني؟ ليه ما خدتش وما تقوليش اللي السيادة المصرية هي اللي عايزة كده؟ انت ما خدتش قرار اصلا يا سيدي، خد قرار وخلي السيادة هي توقفك عشان حتى يكتب لك في التاريخ اللي انت كنت عايز تاخد قرار ده، والسيادة هي اللي وقفتك. ما تقنعنيش اللي واحد بس في مصر اللي هو رئيس الجمهورية هو اللي متحكم في الكلام ده كله. يا جماعة ده بني آدم زيه زينا. احنا كل وزير فيكم يا جماعة من الوزراء افشل وزارة مسكت مصر على مدار التاريخ وزارة مدبولي دي، ملهمش اي قرارات حاسمة، ملهمش اي استثناءات في اي مواقف. موضوع النيل ده يا جماعة، موضوع سد النهضة والنيل ده شريان حياة، معركة وجودية بالنسبة للشعب مصر. سيبك من الأراضي اللي طلع بيان من وزارة الري يقول لك إن الأراضي التي غمرتها المياه مؤخرا في مصر هي أراضي طرح النهر. طيب تمام، التي اعتاد النهر استيعابها عند زيادة التصرفات المائية عبر العقود، غير أن التعديات عليها بزراعات أو مباني بالمخالفات أدت إلى وقوع خسائر. طب إيه اللي خلى يا جماعة الناس تبني أصلا في الأراضي طرح النهر ديت؟ إذا في فساد برضو. طب الناس دي راحت زرعت كده، على فكرة الناس دي بتدفع إيجارات عشان يزرعوا. فطلع بيقول لك رغم أن هذه الأراضي غير مخصصة للزراعة الدائمة، لا يا جماعة الأراضي دي مخصصة للزراعة. أراضي طرح النيل دي اللي هي إيه؟ الأراضي على جوانب النيل من الشمال ومن اليمين، على جوانب النيل من هنا ومن هنا. الأراضي دي طول عمر مصر وأهل مصر بيزرعوها، بيدفعوا إيجارات عليها لوزارة الري، بيزرعوش ببلاش. ساعات زمان أيام الفيضانات كان فعلا المياه دي كانت بتغمر الأماكن دي، بس بمستوى معين، ما كانش زي دلوقتي. انت اضطريت عشان الميه جايه لك كتير، فتحت مفيد توشكا وبحيره ناصر برضو خزنت ميه فيها. انت
كنت عاوز تستفيد من الميه دي برضو في توليد الكهرباء من السد العالي، وفعلا نجحت في كده، ولدت في اكتر من 2000 ميجا وات الايام اللي فاتت ديت. فانت اضطريت ان انت تفتح 4 بوابات من السد العالي، ادوا الى ارتفاع منسوب المياه في النيل، فادت الى غرق هذا طرح النهر. تمام، مش دي المشكله. المشكله الاساسيه يا جماعه اللي احنا لازم نفهمها، ان المحبس دلوقتي بقى في ايد اثيوبيا، واثيوبيا في ايد اليهود والصهاينه. دي الرساله اللي لازم توصل للجميع. هي دي المشكله اللي احنا بنقابلها دلوقتي، اللي احنا دلوقتي شريان حياتنا اللي هو نهر النيل ما عادش في ايدينا، مش احنا اللي بنتحكم فيه. فما تطلعش انت كرئيس وزراء، احنا عارفين الكلام ده، ما تطلعش تقول لنا مصر متحفظه على الاداره الاحاديه. لا، انت هو اصلا عاوز يوصل لك الرساله دي اصلا، اللي انت خلاص انت مالكش دور في التحكم في مياه النيل اللي هو شريان حياتنا. فرجاء يا جماعه، يعني نفسي ومنى انا بدات اتيقن ان وزاراتنا ديت مفيش ولا ملف من ملفات الوزاره نجحوا فيها. يعني الوزاره دي هي اللي دخلت برضو صندوق النقد مصر، هم اللي بدأوا مع صندوق النقد، صندوق خراب مصر، وهم اللي بدأوا برضو في موضوع التنمية، وقعد يقول لك رؤية مصر 2020، رؤية مصر 2025 الفاشلة وفشلت. وبدأوا بدل ما يبدأوا بالزراعة والتنمية. أي دولة يا جماعة عاوز تنمو بالإنتاج. الإنتاج ده اللي هو الزراعة والصناعة. أنت على قد ما بتستورد على قد ما بتصدر. احنا كنا عايشين كافيين خيرنا شرنا قبل 2010. دلوقتي احنا استيراداتنا اعلى بكتير من وارداتنا، وده عشان احنا بلد ما بننتجش. احنا ما اشتغلناش على الانتاج، الوزارة دي ما اشتغلتش على الانتاج، الوزارة دي اشتغلت على الخدمات. احنا مش الامارات يا جماعة ولا السعودية. الناس دي معاها فلوس من البترول، احنا ما عندناش بترول، فكان لازم نشتغل على الانتاج. هم خدوا نفس مسلك الامارات وقطر البلاد اللي معاها فلوس ديت من ورا البترول. احنا كمصر احنا ما عندناش بترول زيهم، بس احنا عندنا قوة بشرية تنتج وتزرع وتصنع. احنا كحكومة ما اشتغلتش هي على الكلام ده، اشتغلت عن مباني وعلى حاجات ما بتنتجش. فاضطرينا ان احنا ندخل صندوق النقد عشان نقترض ونستلف فلوس، وبقت خراب على مصر. برضو طالع من شهر يقول لك احنا عدينا المرحلة الاقتصادية الصعبة. جه تاني اسبوع قال لك احنا بس هنزود المحروقات المرة دي في شهر 10، واخر مرة لزيادة المحروقات. انت منين ان انت عديت المرحلة الاقتصادية، ومنين اللي انت جاي تزود المحروقات على الناس؟ الناس مش ناقصة، الناس جايبة اخرها يا جماعة والله. فانت كرئيس وزراء انت ما عندكش حلول، وهفضل اقولها، انت ما عندكش حلول. انت بتطلع تدين وتطلع تتحفظ. انا مش بدعو المظاهرات في مصر، ربنا يحفظ مصر. احنا عملنا مظاهرة 2011، وبدل ما البلد تتقدم البلد بتنزل. احنا شايفين الوضع بقى الدولار بقى بكام، كان بكام 2011 قبل ما نعمل ثورة يناير، ودلوقتي الدولار بقى بكام. فالثورات مش هي الحل. ربنا يحفظ مصر واهلها يا رب. بس خلي بالكم الناس دي، المفروض الوزارات دي بتيجي عشان تريح الشعب، مستوى يليق بشعب مصر. شعب مصر استحمل كتير، احنا استعملنا كتير يا جماعة. المظاهرات والمشاكل اللي بتحصل في المغرب دي بسبب ملفين اتنين: التعليم والصحة. احنا عندنا مشاكل كتير، مش عايزين مصر تغرق تاني في الحوارات ديت. احنا ما صدقنا خلصنا من المشاكل والحوارات دي يا جماعة. يا جماعة لازم الحكومات دي تفوق شوية، حكومتنا تفوق شوية. انا بصراحة انا من وجهة نظري انا مش شايف هم ناجحين في اي ملف. حتى ملف سد النهضة تعالى يقول لك السد العالي ضمانة أساسية لحماية البلاد من الفيضانات المفاجئة. ما احنا عارفين ان سد العالي ضمانة يا جماعة. انت حلولك ايه؟ احنا بعد كده احنا ربنا بيسترها معانا عشان في دلوقتي فيضان، وخلي بالكوا الفيضان ده مفتعل من اثيوبيا، يعني ما هوش جاي فيضان طبيعي. لا، ده هم اللي حجزوا المية الفترة اللي فاتت دي، الشهرين اللي فاتوا كان المفروض يفتحوا المية بسلاسة او عن طريق كميات معينه. قفلوا البوابات بتاعت السد عشان يفاجئك بيها دلوقتي ويفتحها لك مره واحده. وده مخطط صهيوني زي ما قلنا. ده ابي احمد، ده دلدول نتنياهو. حاليا ابي احمد برضو رايح موسكو. عارفين ليه يا جماعه؟ عشان عايز يعمل اسطول بحري على البحر الاحمر. ده يبقى السيد برضو مين؟ بالسيد الصهاينه واليهود.
طيب انت هتعمل اسطول بحري ازاي وانت دولة حبيسة؟ عاوز ياخد جزء من اريتريا. طب اريتريا ديت انت عامل معاها اتفاق حماية مشتركة بينك وبين اريتريا. يعني انت بمعنى الكلام كده ان انت ممكن تخش حروب مع اريتريا ضد اثيوبيا، واليهود عايزين كده. فاحنا لازم نصحصح يا جماعة، احنا كوزارات لازم نصحصح من الملفات دي. الملفات دي مهمة جدا. حفظ الله مصر وشعب مصر دائما وابدا يا رب العالمين. شكرا يا جماعة، الله المستعان.